صباح الهنا والسرور يا جماعه. النهارده هنعرف ازاي نركب السوسته السحريه. السوسته السحريه احنا عاملين مثلا وليكن السوسته 20 سم. عباره السوسته السحريه بتبقى كده اهي، يعني من هنا مفيش اي حاجه باينه من السوسته. هنا بص كده، دي السوسته السحريه اهي. فاحنا هنعرف ازاي بنركب السوسته السحريه وايه استخدامات السوسته السحريه. قص شويه صغيرين كده، يعني ما تكونش مثلا دهيه، تبقى دي لحد هنا كده، ما تكونش مثلا معديه السوسته لحد هنا كده اهو. هنيجي واخدين دي كده. نعرف بقى ادوات السوسته السحريه دي. اسمها رجل الدواسه للسوسته. هنحط دي وبتخش في المجرى بتاعت السوسته كده كده اهو، في ناحيه واحده، ودي نص رجل بتحبسي بيها السوسته من تحت. هتعرفوا يعني ايه كده دلوقتي؟ هنعرف بقى السوسته بتركب ازاي. لازم أن يكون عندك خلفيه باستخدام الطلبات بتاعت السوسته. تشتغل على المفتوح. مش اي طرف تركبه في اي مكان، يعني لو حطينا الطرف ده كده هنا غلط، عشان لما تيجي تقلبي كده هيكون السنان ناحيه الداخل. فاحنا نشوف لو حطينا دي كده هنا كده اهو بالطريقه ده اهي كده صح. فانت حسب اتجاه معاكي تمشي على السوسته هنا، بتدخليها في مجرى كده اهو، حسب انت ما يعني بص كده ممكن توضح الصوره اكتر. هنا وتلف كده شويه، في رجلين اتنين اهم، مجرتين اتنين للسوسته كده اهو من تحت اهو اهو، مجرى هنا ومجرى هنا. بتدخلي دي في المنطقه اللي انت عايزه تشتغلي عليها، دي او دي. احنا هنبدا بقى من المنطقه دي. هنحط دي زي ما اتفقنا كده اهي، نخلي السنان هي اللي الناحيه دي، ونبدا بقى ونيجي حد اول الفرد دوت اهو، لحد اخر الفتحة. الفتحه اهي شايفه كده اهو. دي هنا ما تكونش تحت السوسته، تكون هنا كده اهو. دي قصد تحت بالظبط. هنيجي عاكسين ديت كده اهو، عاكسينها كده، وبادئين برضو مركبين ديت هنا كده اهو. وننزل لحد المسافه اللي احنا نزلناها المره اللي في الناحيه الثانيه. لازم أن يكونوا الاثنين قصد بعض يا جماعه بالظبط اهو. ندخل بقى الجرار كده اهو، الجرار كده اهو، ونقلبها تاني كده ماشي اهي. هنقلب السوسته بقى كده، دي السوسته كده هنتقلب كده اهو. ندخل دي ونشيل دي كده اهو كده. السوسته السحريه كانها مش راكبه اهي. شايفين الحته الصغيره دي اللي هي عامله بوزه زي بوزه هنا دي؟ هنيجي قلبين دي كده اهو، وتلاقي في حته مسبقه شويه كده زي كده. هنيجي عاملينها ازاي اهو. اول السوسته يعني ما تبقى كده بالظبط عند الحيطه بتاعت السوسته اهو، وادي دي كده والسوسته اهي. هنيجي بقى في المنطقه اللي تحت ده اهي، لو عايزين نكويها مش هتبان، عايزين نعيد عليها بالمكنه كده كده اهو، حسب ذوقك بقى في الشغل اهو. هي كده السوسته تفتح كده برضه اهو. واتمنى ان انا اكون فدتكم بالفكره، واكون فدتكم بالسوسته السحريه.